السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم إخوتي على قناتكم تكنولوجيا. معكم عبد العزيز. عدنا لكم اليوم في فيديو آخر إن شاء الله مع هذا المكبر الصوت الذي سنقوم بإضافته إلى الحاسوب حتى نحصل على صوت جيد، لأن مكبر الصوت الذي في الحاسوب من الداخل مكبر صغير وذو جودة رديئة ولا نحصل على صوت جيد. ولكي نحصل على صوت جيد دون أن نقوم بشراء مكبر الصوت خاص، وكما ترون هو الشكل كبير الحجم، هو يأخذ حيز على المكتب ولا داعي لذلك. سنقوم بإضافة مكبر الصوت هنا إن شاء الله تعالى حتى نحصل على صوت جيد. فابقوا معنا لتروا هذه المراحل. إذن إخوتي، سنقوم بتركيب الأسلاك في مكانها المناسب، مكان الكهرباء ومكان الصوت المدخل والمخرج. كما ترون هذا المفتاح أو سويتش لا يشتغل. سنقوم بتوصيل الكهرباء مباشرة إلى الكوندنساتور. بالنسبة للأخوة الذين لا يعرفون مكان القطر الموجب والسالب في القطعة، فالأمر سهل جدا. فنبحث عن مكثف ذو سعة كبيرة في الميكروفاراد والفولت مثل هذا يحتوي على 10 فولت و1000 مايكروفاراد. 10 فولت يستحمل أقصى جهد 10 فولت. نحن الآن سنقوم بتوصيله أو تشغيله على هذا الشاحن، والذي يتوفر على 8 فولت. ثمانية فولت ونصف، جيد. أول شيء سنقوم بإضافة القطب الموجب والسالب إلى الكوندنساتور. سنتخطى السويتش لأنه لا يشتغل. هذا هو السالب. وهنا الموجب. إذن كخطوة أولى أضفنا الكهرباء، فبقي علينا الآن أن نضيف المدخل الصوت. وهنا هذا الكوندنساتور، هذا المخرج، المدخل هنا. المدخل دائما يكون عن طريق المقاومة resistance، والمخرج يكون عن طريق المكثف كوندنساتور. إذن من هنا سيكون مدخل.
الآن سنقوم بربط مخرج الصوت. إذن ربطنا أسلاك الفولت والمخرج، ومن هنا المدخل، وسترون كيف سنقوم بذلك. أما بالنسبة للشاحن فسنقوم بوضع الأسلاك هنا حتى يتغذى هو من الحاسوب من الداخل. إذن أصبح مدخل الكهرباء جاهز. الآن سنقوم بتركيبه إن شاء الله. سنقوم بإضافة شريط لاصق هنا، وهو أيضا سيقوم بدور العازل. لأننا سنقوم بتركيبه هنا، وضعه هنا حتى لا يبقى يتحرك. هكذا. بالنسبة لمأخذ الصوت، سنأخذه هنا من الخارج. هنا بالنسبة أيضا لهذا المكبر، سنقوم بأخذ له مكان هنا، ولكن سنقوم بتغليفه من الجوانب بشريط لاصق عازل أيضا. تجنب لأي تماس، ونضعه هنا. أما بالنسبة للكهرباء، أنا قمت مسبقا بأخذ كهرباء من بواط لامونتاسيون هذه، 220 فولت،
سنقوم بتمريرها إلى الشاحنة عن طريق هذه الأسلاك. ونقوم بعزلها. نعم، وفي الأخير نجعل له مكان هنا كما ترون. الآن سنقوم بتمرير التيار له عن طريق الكابل. سنقوم بتشغيله. مرحبا بكم إخوتي. الآن قمنا بإضافة المكبر، يعني كما ترون. والآن سنقوم بتشغيله. فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أئذا. إذن إخوتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لا تنسوا دعمنا بلايك وبالاشتراك في القناة حتى يصلكم كل جديد إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.